السلام عليكم ايتما سويسما باش تجامت مني غتيري مليح. مرحبا بكم اكيدي امر بدا دي القناة نو نهار كيون شاركغ الكيكا المليح الطاس تقغت كريمة للشين قيمة كيدي حتى نقارو الفيديو. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. نشارك معكم كيكة كتجي زوينة بزاف واقتصادية وكتوجد في الحين، كيكة ديال المول العجيب بكريمه ديال البرتقال. بقاو معايا حتى اخر الفيديو باش تشوفوا كل التفاصيل. بالنسبة للمكونات غادي نقدمهم مباشرة معكم. وهنا كنصايب الكيكه، عندي هنا 3 ديال البيضات غنحركهم مزيان، هريده 3 متجارين نخوضهم مليح، خزيه غير نركس سنيده سكر سنيده، نزيد عليها سكر ديال سنيده، خاصني غير نركس نزجت كاس ديال الزيت، وهنا كنحرك ما كنتوقفش، ثم كاس ديال البرتقال، خاصني غير كاس الشين، ديج القبصه ديال الملحة. من بعد تحرك مزيان غادي ندير 3 ديال الكيسان، يعني هاد المقادير هز لي 3 الكيسان ديال الفرص، دقيق الفرص، 3 الكيسان الفرص إذا كيسي بسكوتايه، 2 مخمارين، من بعد 2 خمارات برتقالة محكوكه، جنت الشينت محكوكه، les vermicelles، les vermicelles الشوكولا مارا غارين سنت. واخيرا غادي نخوي في هذا ال moule ديالي. بعد ما خاوضت مليح تيغ لي الموله احمد سيدفغ غوفارن نش سنيخت غيد كفارن لوغاز تزدلم مليح اري افارن صبحان. والان غادي ندخلها للفران من بعد ما ساليت، باش غادي ندوز معكم المكونات ديال الكريمة ديال البرتقال. دوخا ادعدي احمد حضرغ كريمة للشين، اريده 3 الكيسان عصير للشين، 2 نوراغ نتمدجاج، يعني استكسم شبرار تجم غير الاوراق، جنت للشين تتحكنت، 2 طنجين المايزينا او النشا، 2 طنجين الزبدة، يجي القبصه من الملحة، ازين الكاس سكر سنيده مرة تعجبها كنت زيت ممكن اتقن تركاس شو اللي تعجبش غيازين نركاس. بالنسبة للكريمه ديال البرتقال عندي هنايا 3 الكيسان عصير البرتقال، كنضيف عليها 1 قبصه ديال الملحة، 2 معلقات ديال النشا، 2 طنجين النشا، كيس نتخاوضو بالعصير الني. غادي نحركو مزيان مع العصير باش ما يبقاوش فيه دوك الحبيبات، وجوج صفر ديال البيض، اوراق متجارين، خاوضو كيس مليح، نص كاس ديال سنيده، ولا عجبتكم الحلاوة ممكن ديروا كاس، قشور ديال ليمونه او برتقالة، كل منطقة وشنو كتقول له. غير يبدا يطلع غادي نضيف معاه الزبدة، غير يبدا يعقد، بغيت نقول لكم غير غادي يبدا هاكاهم صافي كيوجد، ما تجيش حتى غيقصح مليح. غادي يسنين طنجين الزبدة تخوضو مليح تسبدغ. هنا بالنسبة ليا الكيكه ها طابت، ما حدو سخون غادي نديرو على كيكة باردة، ما خصنيش ندير كريمة على كيكة سخونة، على كيكة باردة. هاد الكريمة كتجي بنينه وزوينه، وممكن تضيفوا فيها المنسمات. انا بغيت نخليها غير بقشور ديال البرتقال، ممكن اتينشن المنسمات مشنو الفاني مشنو، ولكن مش تعجباي تجغاميه غير سفوح ثني للشين هي تجوز كونكاسي تزيين إطغيمة ما مش خصني تكنينت نش سمنايا تزيين. التزيين راه كيبقى اختياري كيف بغيتو، شنو اللي عندكم موجود. هنا عندي لوز concassé و غادي نزوقها بالشوكولا كيف كتشوفوا، تزيين الشكلاط مش خزام خاصية ال feuilleté سنمث درت فوقو ال feuilleté، كملت تزيين غير بشوكولا، ودرت حتى بعض حبيبات ديال الشوكولا اللي ملونة. كوريشت تزيينات مش خصت الكيكه النهائيه. تمني كنت تعجب وتمني الفيديوهات اللي عجبك انت، وشكرا على المتابعة وعلى الدعم اللي ذا يدعمن، وكنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، والى اللقاء الى فيديو جديد.